خوت فيه 114 كيلو، غيطلع مورايا هنايا اللور وغنطلعوا واحد العقبة. اليوم غنكابريو. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله لقيتوني يلاه ساليت الخدمة، جيت هنايا نقصي. المهم هاد البلاصة هادي ناضيه، ما كاين لا اشعار لا والو، غير حتى كيعجبوني نقصي هنايا قلت نقولها لكم. هاد البانيني على الفحم. المهم كاين في حي السلامة، كيدير داكشي ديال الصوصيص كفتة العيبات. المهم داكشي مشوي، جيو قصيو عنده ومن نيت نمشيو نخرجو نتسركلو. جايبه بدويره. المهم جيو عندهم. لقيتوني ناشط بالرجوله، ضارب اليوم التوني ديال الصبليون، ربحوا لينا ديك فرنسا بالرجوله. ما كنتش معول على فرنسا غادي تخسر، ولكن كنت قلت في الفيديو، واحد الفيديو اللي قبل، كنت قلت باللي الصبليون الا مشات تفرضات التيكي طاكا ديالها وعقلوا. حنا دابا كنا كنقولوا باللي الصبليون غادي نشدوها غناكلوها، والصبليون غدير bon match مع فرنسا. التقاليد ديالهم هذيك ديال انهم كيشدوا البالون كيلعبوها تيكي طاكا، خاصهم يشدوا الكره ما يعطوهاش ليك. وهادشي اللي حنايا كان خاصنا normalement نديرو، ما كانش خاصنا نعطوهم الكره. دوك التقاليد ديالها غدير bon match، وكنت كنقول لك 60% تربح بالرجوله، زعما واخا التيكي طاكا حتى كل لعبات بفرنسا بالفورما ديالها غادي تاكل لك، تاكل الصبليون. انا كنقول كل لعبات بالفورما حيتاش ما بانتش. يعني بحال مثلا هاد البلانات دابا اللي طراو ديال هاد الماتش هذا هو اللي انا براسي كنت كنتسنى مثلا المنتخب يديرو مع فرنسا، هو فرقه واعرة لاعبين ضدها، ولكن حنا نخلقوا ديك المفاجاة كما كيقولوا. الساعة اللي عطا الله عطاه، وقع اللي وقع. فرنسا اصلا من ال départ دخلت خاسرة، ديك العقدة ديال التاريخ كيف ما حتى حنايا عندنا ديك العقدة ديال فرنسا. قال لك وهبي l'identité l'ADN marocain، واش من identité ولا ADN؟ حنا اللغة ما كندويش، كندويو باللغة ديالهم. الدري بيدوي بالفرونسي، اش من identité واش من ADN؟ هذيك العقدة ديال الفرنسيس خاصنا نحيدوها. صافي جاي اللعب وجاي نفرضو، غنفرضو لعبنا. فرنسا شنو دارت؟ انا من ال départ قلت شي حاجة ماشي هي هذيك. علاش؟ بعد الخطة اللي كتربح ما كتبدلش. ماشي نتايا عندك جاي ملاعب تشواميني بعدا ما واجدش، وماشي تا ديال داك الماتش، لاعب ثقيل ميت داخل بواحد ال rythme ميت. كان عليك تخلي كوني و رابيو اوليس 10 ديك الساعة يبدا داك ال changement باش مرة مرة يدخل لداخل، مرة يطلع يلعب 7، وتدخل دوي من ال départ، ندخل باركولا. راهو حق العلي العظيم الى ديشامب دخل الماتش خايف، دخل مخلوع. التشكيلة ما كانش عليه يبدلها، التشكيلة اللي لعب بها ضدنا هي اللي كان خاصو يخليها. وصبليون داخله بديك الطريقة، ديك الطريقة اللي ما عندناش حنايا. هما داخلين كيقولوا حنا التاريخ قصيناهم جوج مرات متابعين، فهمتي، داخلين طايقين فريوسهم. وهادي اللي خلقات الفريق، راه فشلوهم، راه ما خلوهمش كاع يشدوا البالون. جات كاع فرنسا بغات تضغط عليهم. راه واحد اللقطة راه مشهورة ديال بقاو جالسين كيدوروا كره بيناتهم، الله الله الله، تخلاو مبابي وديمبيلي واوليسي وباركولا، حتى واحد فيهم ما يعاود يضغط. صافي ولاو كيتمشاو، هي باش عاوتاني زادت طلعات الصبليون للشبكه. هذاك اللعب حنا اللي كان خاصنا نديروه نيت، كان حنا خاصنا نديرو داك اللعب، هو نعذبوهم بالبالون، نخلوهم البالون ما يشدوهاش. صدقنا حنا شنو درنا؟ الضحك مع بدا ال centre. طوع الكره عندهم زعما باش تضغط عليهم. ما ضغطتي، ما لعبتي كره، ما درتي contre-attaque، ما والو. مشاكل الله الا مشاكل. نقلب لكم كاميرا. صدقنا ما ضغطنا ما والو. والجهة زعما اللي نقولوا غتعول عليها ديال الحكيمي ودياز هي اكثر جهة كانت مقتوله، وهي اكثر جهة لعبت عليها فرنسا. ما لعبتي الدفاع اللي معول الدافع مثلا بحكيمي ما دافعتي به، وتا داك ال contre-attaque ولا تلعب على ال vitesse ولا ديال حكيمي ما درتيها l'attaque. سي دياز ما هاجمتي ما دافعتي. خاص العقلية تبدل، وخاصين شي لعابه يمشيو، ما خاصهمش يبقاو. خاصنا الاجنحة. صراحة فرحت والله الا فرحت الصبليون بحال ما كنتش باغي انا كاع فرنسا تدوز. كان عندنا داك الامل، داك الامل هو جا، ويا ربي تكمل الفرحة اليوم عاوتاني مع الانجليز والارجنتين. اليوم لعب الارجنتين ماتش قاصح. هاد الماتش هادو كيخصو ميسي ديال 2012، هذاك هو ميسي اللي خاص. المهم الله يكون ماتش، خا يكون ماتش ديال الحرب. المهم الخوت الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات ديال غادي مسركل مثلا، ولا بحال دابا اصلا راجع غير للدار، يلاه ساليت الخدمة ندير نطلق شي فيديو ندير، ومن هنا ندويو على اخر ما كاين. الجو في شكال اليوم، هذاك السما اللي ما صافياش كتبان مضبب، ماشي كتبان لك زرقاء. ها هو ما بارد ما سخون. كنت كنقول finale غيكون بين الانجليز وفرنسا، حيتاش ملي كتجي كتهضر بال statistiques ديال كاع الماتشات، xG ديال فرنسا كان طالع بزاف على ديال الصبليون. دابا ملي كنجيو كندويو على وكنت كنامن بحاجة واحدة، كنقول التاريخ كيلعب دور ويقدر يلعب دور، وداك الشيء نيت اللي وقع ولا vraiment لاعب دور. خيتم ديالك كنت مفرج مثلا في فيديوهات القدام، راه غيعقل على السمية ديال هيثم. وفين مرحبا بك في ال vlog اخويا هيثم، كاع ما كيسمعني. يلا جا عندي مسكين، جاي من فاس. سير دوز، جاي من فاس باقي مكمل الاسفي. قلت ليه جا ريح معايا، يا صغا داك العيا ديال الطريق حتى الغدا ويكمل الطريق الاسفي في الصباح ان شاء الله. كاميرا ضروري، الله يحفظك، اللهم امين، الله يعزك. فين خلينا؟ خلينا في الماتش. خوت قولوا لي اش بان لكم في الماتش هذا اللي غتلعب دابا ديال الانجليز والارجنتين بادي اليوم مع 8. على الله نسالي لواحد الفيديو قبل من 8. المهم اللي شاف وتفرج يقول لنا شكون اللي غيربح، وحتى اللي شاف وديك الساعة déjà لعب زعما سالا الماتش يقول لنا شكون كان كيقول غيربح. المهم نبقاو في هاد la chaîne. Surtout في هاد ال playlist ديال Daily Ride ندويو على كاع مواضيع الساعه. كانت كورة ندويو على الكوره. المهم بقاو مجمعين شادين ستون. ما عجبتكمش هاد ال playlist نحيد انا كاع ما نديرهاش، وقولوا لي شنو تبغيو. فكرتوني، ان شاء الله غادي ندير واحد ال playlist غنسميها خرجه مع fan بالرجوله. شي واحد في les commentaires يضرب معايا شي خرجه، نمشيو نتلاقاو الصباح، نفطرو، نضربو مسيمنات، اتاي. ما عرفناك شنو باغي دير، مسمن، اتاي، نمشيو لشي قنت نتسركلو فيه، نخرجو على كازا صافي ونتغداو، نتغداو بجوج. في العشية نديرو شي قهيوه صافي، وملي نساليو ونوصلو حتى للدار صافي، وما حنا مفلوكين وخالقينها. المهم انا دابا راني قلتها، غنحتاج حاجة واحدة هو ال support وال partage، واللي كيعرف شي حد، العائله، العشرين كذا، نقولوا لهم يدخلوا يديروا abonner. ما كايننيش صراحة الانستغرام ولا ندوها في يوتيوب. مرحبا، بغى يسولني. قناة في يوتيوب ياك؟ اييه. ديما كنشوف. ياك كتشوفني هنايا؟ الله يحفظك لي. دير دوره ليليه في l'autoroute. اييه، اللهم امين، الله يحفظك. هادي خديتها ب 8 ونص. شحال؟ 8 ونص. 8 ونص الموديلات؟ 2022. اللهم امين. طالق ال live. الله يعزك لي، اللهم امين. خوت انا اصلا وصلت للدار دابا. خي هيثم تبع صافي. كيف قلت لكم الخوت، غير ال partage، ال support، نقولوا للعشرين يدخلوا يديروا abonner، يديروا abonner في يوتيوب. وبالنسبة للانستغرام راه كنلوح فيه ريلات qualité مزيانه، تدخلوا تشوفوا، غالبا 100% داكشي غادي يعجبكم. كيف قلت لكم الا كان كيعجبكم بحال هاد البلانات هادو وبقاو مجمعين شادين ستون نقولوها ليا صافي، نبقاو نديروها. وكيف قلت لكم ان شاء الله جاية ديك playlist جديدة، اللي بغى يصيفط ليا message، يكومونتي، يقول لي بعدا في كومونتيرات، يدخل يتابونا صافي، ونديرو programme week-end السبت ولا حد. الخوت قتلكم شوية بالضحك، نيت معايا الدري شيري صاحبي هيثم. خي هيثم شحال فيك من كيلو؟ ها؟ شحال؟ خوت فيه 114 كيلو، غيطلع مورايا هنايا اللور وغنطلعو واحد العقبة اليوم غنكابريو. المهم غنجربو. خي هيثم كانت شي حاجة خويا المسامحة، طلع طلع خويا ال deuxième ما خدامش معاك انت، نجربو ال premier. عرفتي شنو هاد اللقطة هادي؟ ما غندورش بحال هكا بالرجولة. ها هي طالعة الخوت، وانا راه فيا واقيلا شي 68 كيلو ولا ما عرفت 67 كيلو. غنحاول نكبر الدور اكثر. يا بسم الله، الحمد لله ما كابريناش والله، تتنقص بالرب. سير. الدرب قلنا نمشيو للقهوة صافي، ومن هنا ندير المونتاج، ندير المونتاج القهوة تيقرب الماتش ونجيو نتفرجو في الدار. سير دوز. واحد النويطه قالوا المدرب ديال داك ديال لافوينت ديال لاروخا، قالوا ما عندهم احسن لعابه في العالم، طاحوا ما احسن فرقه في العالم. Vraiment ماشي كبر بالمنتخب ديال الصبليون وباللعابه ديالو. Message صافي واضح مفهوم ديال واخا انت عندك احسن لعابه في العالم، طحتي مع احسن فرقه في العالم، غير هاد الكلمة vraiment تموتيفيك ديال بصح باش انك تدخل، ماشي تحط دمك، تدخل تاكل لك فرنسا. نعم اخي هيثم. Les constructions باقي ما سالاوش ديال TGV؟ ديال TGV؟ لا، باقيين خدامين فيه. خوت راه جالسين كيقادوا في ال TGV ديال خوت، راه باقيين كيقادوا في la ligne ديال ال TGV. ها هي فين هي، من كازا لاكادير، مراكش كازا، مراكش، مراكش اكادير. يلا خوت، انا ندخل دابا القهوه، ننزل فيديوهات لعيبات باش نلوح هذا الفيديو ان شاء الله في يوتيوب. ما تنساوش الدعم، support، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.